غالبا بتاع التايب هو الداله المفضل او كانت الداله بالكامل. هنعمل بس كده ريفيجن سريع على بس تجمع. ما هو ده اللي بقوله، هنعمل ريفيجن سريع على ما الناس تتجمع على الكلام اللي احنا المفروض ان احنا عشان بس نبقى فاهم الدنيا بتاعتنا ماشيه ازاي. الفكره انك انت لما بتحب تجيب الفورير ترانسفورميشن عندك داله في التايم دومين عايز تحولها الى فريكوانسي دومين. التولز الاساسيه اللي موجوده عندنا عباره عن ايه؟ كانت اول حاجه اللي هي عباره عن الفيرست برنسبل او التكاملات اللي احنا اخذناهم في المحاضره اللي قبل اللي فاتت. تذكره سريعا كده كنا بنقول ان احنا عندنا 3 قوانين. الاولاني لو الداله لا زوجيه ولا فرديه القانون كان بيبقى كده مثال ما لا نهايه الى ما لا نهايه اف اوف تي في اي اس ناقص اي اوميجا تي وبالكامل بالنسبه لتي. اذا كانت زوجيه بنجيب فورير اسمه فورير كوزاين عباره عن جذر 2 على باي التكامل من صفر الى ما لا نهايه بكامل الداله لكنها مضروبه المرات في كوزاين بالكامل بالنسبه لتي. اذا كانت الداله فرديه او طلبت منها بالفورير ساين بنجيب اف اس اوف اوميجا عباره عن جذر 2 على باي التكامل من صفر الى ما لا نهايه اف اوف تي ومنطقه برضه ساين اوميجا تي. دول كانوا الفيرست برنسبل وغالبا مش هنركز عليهم قوي لان هي عباره عن مجرد تكاملات. من خلال التكاملات دي بنبدا ندرس مجموعه دوال حسب طبيعتها ولا نستخدم الجدول. تدخل بعد كده على المرحله الثانيه ازاي تقدر تجيب الفورير ترانسفورميشن باستخدام الجدول. هنبدا نشوف لو انا باجي لك اي داله من دول نجيب الترانسفورميشن النهائي بتاعها مباشره من خلال الجدول. وتبدا بقى الحاجات المهمه اللي احنا اشتغلنا عليها المره اللي فاتت اللي هي الفورير لوز القوانين بتاعه الفورير. بنبدا نحط بعض المؤثرات على الداله اللي بنتعامل معاها. احنا ممكن نلخص الموضوع ده كله بالخمسه اللي قدامنا دول ونقول ايه؟ ان احنا لما بنيجي نتكلم على الفورير لوز القوانين بتاعه الفورير نقدر نقسم ال5 قوانين الرئيسيه اللي عندنا دول الى ما يطلق عليه المؤثرات على الداله. الحاجات اللي احنا بنأثر بيها وبتعمل لنا القوانين دي. المؤثرات دي ملخص الكلام ده كله هو حاجه من اثنين. يا اما المؤثرات دي عباره عن ضرب في داله خاصه يعني بمسك الداله اف اوف تي اللي انا عايز احولها واضربها بحاجه معينه. يا اما الداله دي هنعمل عمليه تفاضل او تكامل للداله اللي احنا عايزين نحولها اللي هي اسمها اف. ازاي؟ بقول كده الحاله الاولى عندنا في الضرب يا اما الداله بتاعتنا تكون داله الاف اوف تي بتاعتنا مضروبه في اليونت ستيب يو تي ناقص تي نوت. يا اما الاحتمال الثاني الداله اف اوف تي تكون مضروبه في اي اس اي اي تي او مضروبه في كوزاين اي تي او مضروبه في ساين اي تي. وده يعتبر القانون الثاني عندنا. يا اما ثالث حاجه تكون الداله اف اوف تي مضروبه في تي اس ال مضروبه في تي او تي تربيع او تي تكعيب او تي اس 4 بحيث ان الاس اللي معانا يكون عدد صحيح موجود. دي تمثل بالنسبه لنا المؤثرات. اقول لك تاني يبقى المؤثرات اللي عندنا ان انا بضرب الداله اللي عايز احولها اف اوف تي في مؤثر معين. المؤثر اللي عندنا اللي احنا هنشتغل عليه من هجله مش هيخرج عن حاجه من ثلاثه. يا اما بضرب في يونت ستيب يا اما بضرب في اي الاس بتاعها في اي او بضرب في كوزاين او بضرب في ساين الثلاثه زي بعض. يا اما الداله بتاعتنا اللي عايز احولها مضروبه في تي اس ال. اذا كانت مضروبه في يونت ستيب يبقى القانون اللي احنا شغالين عليه هو قانون اسمه قانون التايم شيفت اللي هو اول قانون احنا واخدينه عندنا هنا. اذا كانت الداله بتاعتنا مضروبه في الاي او الكوزاين او الساين ده القانون اللي بنسميه قانون الموديوليشن او الفريكوانسي شيفت. القانون الثالث او الاحتمال الثالث لو اف اوف تي مضروبه في تي او تربيع او تي تكعيب او تي اس 4 ده القانون بتاع التفاضل للتحويل. بنمسك الداله الاول نعمل لها عمليه تحويل وبعدين اللي هيطلع لي من الجدول هنبدا نفضله على حسب المرات بتاع ظهور داله الاي. ازاي؟ ادي لك كده مثال سريع على كل واحد منهم. ببص على
فورير ترانسفورم، عايز اجيب تحويل فورير للداله اللي اسمها تي ناقص 3 في اي اس ناقص 3 تي ناقص 3 في يونت ستيب تي ناقص 3. لما حضرتك بتبدا تخش على مساله انت بتخش 3، هو انا طلبت منك الفيرست برنسبل؟ لا، يبقى انا مش هجيبها في استخدام القوانين. الاحتمال اللي بعده هي الداله بصورتها كده كلها على بعضها بتشبه احدى الدوائر اللي موجوده في الجدول؟ لا. هنبدا ندور بقى هل بتحتوي اي مؤثر يمثل بالنسبه لي احد القوانين الخمسه الرئيسيه اللي موجوده عندنا ولا لا؟ هلاقي ان الداله اللي موجوده عندنا هنا فيها يونت ستيب، في جزء من الداله بتاعتنا يعتبر مضروب فيه اليونت ستيب. اذا ده اول مؤثر عندنا ان الداله مضروبه في حاله خاصه اللي هي داله اليونت ستيب، يبقى القانون المناسب بتاعها هو التايم شيفت. فكره التايم شيفت اساسا عشان نبدا نشتغل عليه لازم اتاكد اولا ان كل تي موجوده في الداله اللي انا عايز احولها فيها شيفت بنفس المقدار اللي جوه اليونت ستيب. لو اليونت تي ناقص 3 يبقى كل التيهات تي ناقص 3، لو اليونت تي ناقص 4 يبقى كل التيهات تي ناقص 4، لو اليونت تي زائد الواحد يبقى كل التيهات تي زائد الواحد. اذا كانت مظبوطه بنبدا نحل بشكل مباشر، اذا ما كانتش مظبوطه بنبدا نظبط النص بقى، بجمع النص على حاجه ونقص منه حاجه عشان ابدا اظبط الداله اللي موجوده معايا. هنا هلاحظ ان تي ناقص 3 هنا زي تي ناقص 3 هنا زي تي ناقص 3 هنا، يبقى انا الشيفت بتاعي موجود معايا بشكل مباشر. هنبدا نحل المساله بتاعتنا دي ونجيب ترانسفورميشن ازاي زي ما قلنا المحاضره اللي فاتت على مجموعه مراحل. المرحله رقم 1 اليونت ستيب نفسها يو تي ناقص 3 بتظهر معايا في الفريكوانسي دومين على صوره دايما اي اس اي اوميجا، دايما يونت تظهر اي اس اي اوميجا. يتبقى بس هو المعامل بتاع الاي اوميجا كام؟ هناخد الرقم اللي جوه اليونت ستيب بنفس الاشاره واحطه هنا. يبقى المحصله كلها ان اليونت ستيب هتظهر كده اي اس ناقص اي 3 اوميجا. يبقى دايما اليونت تظهر اي اس اي اوميجا. طب معاملها كام؟ ده اللي بيتغير حسب المساله. سالب 3 يطلع سالب 3، ناقص 4 يطلع ناقص 4، موجب 5 يطلع موجب 5، موجب سي يطلع موجب سي. خلاص؟ دي كده المرحله الاولى. المرحله رقم 2 بنبدا نحذف اليونت ستيب من قلب الداله الاصليه بتاعتنا ونرجع الداله الباقيه لاصلها. نفذ معايا الكلام، ابدا احذف اليونت من المساله اهو. لما اليونت بتخرج من المساله بتخرج فانكشن واحده، بتخرج هي والشيفت بتاعها، يبقى كل جزئيه في الداله اللي جنبها كان في تي زائد حاجه او تي ناقص حاجه ترجع تاني تي بس. القوس ده اسمه تي ناقص 3 يرجع لاصله يبقى ايه؟ تي. القوس ده كان اسمه اي اس ناقص 3 وقوس معايا في مساحه، شيل المساحه يبقى اي اس ناقص 3 تي. شلت الحته اللي فيها شيفت هنا وشلت الحته اللي فيها شيفت هنا، انا شلت اليونت ستيب من قلب المساله. الخطوه الثالثه الداله اللي انا استخدمتها وشلت منها كل المؤثرات نبدا نجيب الفورير ترانسفورم بتاعها من جدول التحويلات. تي باي اس ناقص 3 تي. الصوره دي بتشبه الجدول بتاعي تي باي اس ناقص اي تي باعتبار ان الايه معايا بيساوي 1. الفورير ترانسفورميشن بتاعها من قلب الجدول ده هيديني 1 على اي اوميجا، عكس الشرط ده يبقى زائد 3 لكل تربيع. يبقى انا كده عملت ايه؟ خدت اليونت لوحدها، شلت اليونت هي والشكل بتاعها من قلب الداله، صفيت الداله كده وعملت لها لقيتها كده وخليتها لوحدها، خدتها بيون لوحدها. خدت الداله اللي عملت لها ترانسفورميشن من قلب الداله التحويلات طلعت كده. هتتبقى معايا دلوقتي اخر المرحله كانك بتعمل سوبر بوزيشن. انت كده حولت الداله لوحدها من غير شيفت، وكده حولت الشيفت لوحده، لم الاثنين بقى على بعض، يبقى المحصله النهائيه ان الاف اوف اوميجا اللي انت بتدور عليها التحويله بتاعت الشيفت اي اس ناقص ار 3 اوميجا. التحويله بتاعت الداله بدون شيفت هي 1 على ار اوميجا زائد 3 لكل تربيع. هو ده الفورير ترانسفورميشن بتاعنا. وكده يبقى انا اليونت لوحدها، الشيفت لوحدها، احسب الشيفت وخلي الداله لوحدها وحولها. بعد ما حولت الداله وحولت الشيفت دخل الاثنين بقى على بعض، ادي حولت الشيفت
اللي موجود معايا الجدول بتاع العلاج دي. فنبدا نفكر بعد كده في الفورير كروس، القوانين بتاعه الفورير دي في الغالب اللي احنا بنشتغل عليها. كل اللي انت بتعمله بتبدا تميز ايه المؤثر اللي موجود معاك علشان تختار قانون من الخمسه الرئيسيه اللي موجوده عندنا. قلت لكم المؤثرات اللي موجوده عندنا هي حاجتين اثنين، يا الداله بتاعتك مطلوبه في سبيشال فانكشن داله خاصه، يا اما الداله اللي انت عايز تشتغل عليها بالفضل او بالكامل. هنيجي نبص المره دي على الداله اللي معايا، هو انا شايف بعيني يونت ستيب؟ لا، يبقى انا مش شغال على الريليشن. طب انا شايف جزء من المساله يعتبر مضروب في اي او كوزاين او ساين، انا شايف بعيني ايه؟ اي، يبقى ده معناها ان انسب قانون هنشتغل عليه هو قانون مين؟ الموديوليشن او قانون الفريكوانسي شيفت. خلاص؟ يبقى انت كده بنقيس القانون اللي انت هتشتغل عليه. طب بنشتغل بقى الشغل بتاعنا ازاي؟ واحد، احذف المؤثر اللي موجود معاك كده، شيل الاي تماما. يبقى الداله من غير المؤثر اسمها ايه؟ واحد على تي تربيع زائد الواحد. الداله دي لو انا حبيت اعمل لها فورير ترانسفورم من قلب الجدول، هتلاقي الداله دي بتشبه في الجدول ايه على ايه تربيع زائد تي تربيع، باعتبار ان ايه اللي عندنا هنا هو واحد. يبقى الفورير ترانسفورم بتاعها هو اي والصناعه معيار الأمر. ده كده الداله لوحدها بدون اي مؤثرات. طب وبعدين ابدا بعد كده تفتكر، لا والله انت ما كانتش الداله لوحدها، لا كان عندك الداله دي وجنبها اي والصغار 3 تي. كل اللي عليه بقى دلوقتي انك هتعمل عمليه موديوليشن، هتعمل فريكوانسي شيفت اللي هو عباره عن ايه؟ هشيل كل اوميجا من قلب الترانسفورميشن اللي انا كنت جاي فوق واحط مكان اوميجا ناقص المعامل. المعامل اللي عندي هنا بموجب 3 يبقى احط مكانه اوميجا ناقص 3. وبالتالي تبقى الداله الجديده شيل كل اوميجا جواها وحط مكانها 3، يبقى اي اس ناقص معيار اوميجا ناقص 3. يبقى احنا اشتغلنا على الداله بنقول المؤثر بتاعها اللي هو اي، طلع كده. افتكرت بعد كده لا والله انا عندي مؤثر، او المؤثر بتاع الموديوليشن ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل نقل الفريكوانسي، بدل ما كان الفريكوانسي بتاعك موجود عند اوميجا لا هيتحول الى اوميجا ناقص المعامل. المعامل 3 يبقى اوميجا ناقص 3، المعامل بي يبقى اوميجا ناقص بي، المعامل بناقص 5 يبقى اوميجا ناقص 5 يعني اوميجا زائد 5. يبقى انت ايه لما بتزود الفريكوانسي بتاع قدام او ورا حسب الاشاره بتاعت الموجبه او سالب. ماشي؟ يقول لي فورير ترانسفورميشن، انا عايز اجيب الفورير ترانسفورميشن للداله اللي اسمها تي تكعيب اي اس ناقص 5 تي. يقول ليه؟ هو انا قلت لك فروم فيرست برنسبل؟ لا، يبقى انت مش محتاج تجيبها باستخدام التكامل. انا لما احب تجيب الكلام ده باستخدام التكامل الاساسي اقول لك كده يوزنج فيرست برنسبل. ما قلتش. طب هي الداله دي مباشره في قلب الجدول، كل اللي شبهها في الجدول التي في الاي، مش في تربيع ولا في تكعيب ولا في مستطيلات. فتبدا تدور ايه المؤثرات اللي ممكن تبقى موجوده معاك علشان تشتغل عليه. هل الداله اللي معاك فيها ضرب بداله خاصه ولا بالفضل او بالكامله؟ هتلاقي هل الداله بتحتوي يونت ستيب؟ لا، يبقى دي مش تايم شيفت. هل الداله اللي قدامك بتحتوي اي او كوزاين او ساين؟ لا. اي نعم انا شايف اي، بس الاي ده ايه؟ بدون اي. وطالما الاي من غير الاي اذا دي لا تمثل موديوليشن، دي تعتبر ايه عاديه. امال يبقى دي ايه؟ انك انت تلاقي الداله مضروبه في تي ليها اس عدد صحيح موجب في جزء معاك مضروب في تي او تربيع او تكعيب او اي اس من الاس اللي موجوده معاك. هنا انا شايف الداله موجوده مضروبه بكام؟ تي تكعيب. يبقى انا هشتغل هنا على القانون الثاني بتاع التفاضل اللي هو بقى عامل ازاي؟ اقول لك كده بنفس الفكره بتاعت المساله اللي فاتت. واحد، احذف الحاجه المؤثره اللي معاك.
5. جميل كده انا اشتغلت بدون اي مؤثرات. ارجع افتكر لا والله ده ما كانتش هي المساله، ده انا مساله اي اس ناقص 5 تي وجنبها ايه؟ تيتا كريم. نتيجه دخول التيتا كريم معايا على المساله ايه اللي هيحصل؟ هيحصل ايه؟ بنبدا نبص على نوع الاس. الاس ده فردي ولا زوجي؟ فردي. اذا كان الاس فردي الترانسفورميشن هيطلع معايا بالسالب. اذا كان الاس بتاعي زوجي 2 او 4 او 6 او 8 يبقى الاشاره معايا هتبقى بالنور. كمان قيمه الاس اللي معايا بواحد او باثنين او بثلاثه او 4 يديني عدد مرات التفاضل. لو كان اس واحد بفاضل مره واحده بس، لو كان اس 2 بفاضل مرتين، اس 3 بفاضل كم مره؟ 3 مرات. بس لما تيجي تفاضل مش بتفاضل بالنسبه للاوميجا، لا بتفاضل بالنسبه للاوميجا على بعضها. طب بنفاضل مين؟ اللي انت لسه جايبهم فوق. هنمسك التحويله اللي احنا جبناها فوق من الجدول ونبدا نفاضلها 3 مرات متتاليه، ومعايا مره عشان اصل زياده. بس لما بنفاضل مش بالنسبه للاوميجا، بالنسبه للايوميجا كله. تسهيلا على نفسك اعتبر ان كل ايوميجا في المساله ليها اسم جديد وليكن اكس. لو انا سميت دي ايوميجا على بعضها اكس، يبقى دي كلها على بعضها اكس. يبقى انت هتفاضل 1 على اكس زائد 5 كم مره؟ 3 مرات. اعتبر دي هنا اكس زائد 5 اس ناقص 1. ده الخطيه مرفوعه الاس. لما تيجي تفاضلها هطلع الاس بره ونقص الاس 1، دي اول مشتقه. افاضلها كمان مره يبقى 2 في اكس زائد 5 اس ناقص 3. افاضلها كمان مره يبقى ناقص 6 في اكس زائد 5 اس ناقص 4. يعني الترانسفورميشن بتاعنا اهو السالب الزياده اهو التفاضل 3 مرات هو ناقص 6 على اكس زائد 5 الكل اس 4. هي اس ناقص 4 نزلت معايا في المقام. ارجع بقى افتكر ده والله ده الاكس دي انا كنت حاططها اصلا بدل مين؟ بس يبقى الفريق في النهايه هو ناقص 6 على واي اوميجا زائد 5 الكل اس 4. دي مش زياده بنعملها موجود 3 على اوميجا كله اس 4. بنعمل شيفت للنظام. سؤالك حلو، بس انا لما اديتك القوانين انا ما اديتلكش الايه العاديه زي ما كنا شغالين مع الباص. انا الايه اللي موجوده معايا في القوانين دي نص اي. بس المفروض ما فيهاش اي. انت ما اشتغلتش بالمره بس، اشتغلت اللي جنبها هو اللي بس. ما هو هيطلع بسبب انا مش عارف ادخلك فيه. لان المفروض الاي لو هي من غير الاي لو حبيت تعمل فيها فريكوانسي شيفت ممكن تتعامل معاها، بس لما بتشيل كل اوميجا تشيل كل اي اوميجا. هلخبط نفسي تنفع معاك مسائل وتنفع لا. دي ما بتشتغلش لو كان الدومين بتاعك من صفر الى ما هي بس. فليه اخش في التفاصيل دي وما تتلفش قوانينها؟ مفيش داعي. هي طبعا هي الاسهل انك انت تحول التيتا كاين وبعد كده تعمل الترانسفورميشن ماشي، بس انا ما قلتلكش على كده. عايز تعملها مش هقول لك غلط، مش هقول لك غلط، لكن علشان بس تبقى فاهم ان هي بعض السلكشنز اللي انا مش هشتغل قانون الايده الا لما يكون الدومين بتاع الداله اللي جنبه من صفر الى ما انا هنا بس. هي هنا واحد، هي هنا واحد، بس انا اشتغل هنا على الخطوات. ده خلاص معاك المؤثرات اللي انت بتشوفها في المساله عباره عن جزء موجود في داله خاصه، موجود في اليونت يعمل ترانزيشن، موجود في كوزاين ساين يعمل كومبليشن، موجود في ايه بيعمل تفاضل. في عندنا بقى مؤثرات بشكل مختلف. ايه هي بقى المؤثرات الجديده بتاعت النهارده؟ برضه حضرتك عندك اف تي انت عايز تحوله، برضه عندك اف تي انت عايز تحوله، بس المؤثر المره دي اللي موجود معاك ولا هو عمليه ضرب حاجه من الثلاثه دول ولا اي حاجه. امال ايه؟ يا اما الآلة دي ظاهره على اصول التفاضل، يعني انت مفاضل الداله او بتعمل الداله. ادي المؤثرات المره دي. يبقى عمليات الرياضيه هي المؤثره معاك المره دي، مش مجرد ضرب في يونت او ضرب في اي او
مش هتبان، هيبقى التاثير الاكبر معايا للبطاريه الكبيره. نفس الكلام، التاثير او الفريكوانسي دومين بتاع الداله اللي موجوده معايا هنا اكبر بكتير من تاثيره هنا. فانا ممكن في الشغل بتاعي اهمل دي واقول ان مجرد التكامل يخليني احول الداله اللي جوه واقسم النتيجه على اي. ماشي؟ طب الكلام ده يتنفذ ازاي؟ بص معايا. الاثنين دول في الغالب هنستخدمهم اكتر واحنا بنعمل عمليه انفرس فورير او واحنا بنحل المعادلات. اقول لك بس مثال عليه في المقالة دلوقتي. هنختار دلوقتي اقول لك فاين فورير ترانسفورم فور عايز اجيب فورير ترانسفورم للداله دي تفاضل مرتين بالنسبه للتايم داله اي اس ناقص معيار التي او تكامل داله اي اس ناقص معيار التي من سالب بدل نهايه تي تي تي. كل اللي عليك دلوقتي اقول لك تاني انت لما تيجي تفكر الفورير بتعمل ايه؟ هو انا ايه الفرونت فيرست برنسبل؟ لا، يبقى انا مش هعمل تكاملات نهائي. طب هي الداله دي على بعضها الداله دي على بعضها تماما موجوده في الجدول بمجرد تغيير بس ثوابت؟ لا، يبقى كل اللي عليه هتدور على المؤثر المناسب من الخمسه اللي قدامنا دول عشان نطلع قانون الخمسه. هل الداله اللي معانا مضروبه في يونت او ساين او كوزاين او مضروبه في تي؟ لا، مفيش ضرب في تي، مفيش يونت ستيب، مفيش اي او ساين او كوزاين. اذا دي مش القوانين بتاعت الضرب ده خاص. طب هل الداله دي معمول عليها عمليه رياضيه بالفضه او بالكامله؟ انا عندي داله وبالفضه هنا كم مره؟ مرتين. حلو. لما نيجي بقى نجيب الفورير ترانسفورم بتاعها هنعملها ازاي؟ كالعاده الغي المؤثر اللي موجود معاك المرات اللي هو المرات التفاضل مرتين، يبقى الداله اللي باقيه جنب مين؟ اي اس ناقص معيار التي. بالنظر للجدول اللي معايا هلاقي الجدول بيقول اي اس ناقص ايه معيار الاوميجا الفورير بتاعه ايه على اسفين ايه على ايه تربيع زائد اوميجا تربيع. بمقابل ده معناه هنلاقوا من ايه كام؟ واحد. يبقى التحويله لكل التفاضل هي واحد على اوميجا تربيع زائد الواحد. ارجع افتكر ده انا مش عايز احول الاي، ده انا عايز احول الاي لمركبه تفاضل مرتين. نتيجه وجود التفاضل ده التفاضل بيظهر معايا في الاوميجا ضرب الداله في اي اوميجا. لو انت فضلت نظره هنضرب في اي اوميجا، فضلت مرتين في اي اوميجا تربيع، 3 مرات تربيع. يبقى دايما الأس اللي موجود معايا هنا هو نفسه عدد مرات التفاضل اللي عندي هنا. ده يعتبر قانون الجدول بتاعنا. اذا بما ان معايا تفاضل مرتين فهو انا جاي على الداله دي وطالب النتيجه اللي كانت من غيرها في اي اوميجا الكل ايه؟ تربيع. خلاص؟ يبقى بدون التفاضل تحويله ايه؟ بوجود التفاضل اقدر تحويله انا في مين؟ في اي. بنفس الفكره انا عايز اجيب الفورير ترانسفورم لتكامل الداله دي من سالب بدل نهايه الى نتيجه. نبدا ندور على المؤثر اللي موجود معايا. انت شايف من المؤثرات؟ انا شايف المره دي عندي ايه؟ علامه تكامل. اذا دي مؤثرات النوع الثاني التفاضل يتكامل. لما نيجي نشتغل عليها اقول كده ان الاف اوميجا اللي انا بدور عليها هي شيل المؤثر، يعني هشيل التكامل بتاعي. يبقى الداله لوحدها كقيمه بيور كده لوحدها من غير حاجه هي الاي التحويله بتاعتها 1 على اوميجا تربيع زائد 1. ارجع افتكر لا والله انا ما كنتش عايز الداله دي لوحدها، ده كانت الداله ايه؟ متكامله. يبقى اقوم قاسم النتيجه دي كلها على اي اوميجا او كاني ضربت في 1 على اي اوميجا. لو انت عايز بقى تكتبها صح لازم تقول كده زائد واي في اف نون في دلتا اوميجا. الواي ده ثابت والدلتا كده مكتوبه. يعني ايه اف نون؟ شوف الداله اللي انت جبتها قريتها عن الاوميجا بصفر بكام؟ 1 او مش عايز تكتبها مفيش مشكله خالص. الداله دي مجرد ناقص زياده معايا على الفانكشن بتاعتي. اللي يهمني هيبقى الجزء الاولاني اللي انا جايبه مقسوم على الاي.
ماشي؟ بصوا معايا. احنا هحاول بقدر الامكان، بس هديكم ان شاء الله الكلام النهائي في الامتحان علشان نركز على الكونسيبت نفسه بتاع الفورير، عشان ده مهم جدا للناس اللي داخله كوميونيكيشن او هتخش حاسبات. بالمناسبه حتى اللي هتخش باور هياخدوا ماده دي اس بي وفيها برضه فلوت ترانسفورم، يعني كده كده عليهم. ده اول شابتر في اي جزء كوميونيكيشن. المهم تسهيلا بس عشان نركز اكتر على الكونسيبت نفسه ونقلل شويه الحفظ بنسبه كبيره، الجدول ده يبقى كده في الامتحان او على الاقل التحميلات. هدينا شويه دوال شبه الجدول اللي انت شغال عليه، كل اللي عليه بص على الجدول بتاعك وتجيب النصيب بتاعها من الجدول اهو. الاحتمال الثالث باستخدام الكسور الجزئيه، البارشل فراكشن بتاع اهليه. ولو انتم فاكرين هتلاقوا التقسيمه دي اللي عملناها السنه اللي فاتت برضه